ما لي وقفت على القبور، ما لي وقفت على القبور مسلما، قبر الحبيب فلم يرد جوابي. أحبيب ما لك لا ترد جوابنا، أنسيت بعدي خلة الأحباب. قال الحبيب وكيف لي بجوابكم، وأنا رهين جنادل وتراب. أكل التراب محاسني فنسيتكم، أكل التراب محاسني فنسيتكم، وحجبت عن أهلي وعن أترابي. فعليكم من السلام تقطعت مني ومنكم خلة الأحباب.